السلام عليكم. مرحبا زاك. Sportage. Partie intérieure Kia. Partie ثانية ال intérieur، donc باش Voilà، donc تنجموا تفرجوا في ال partie الاولانيه، حكينا فيها على ال design، خاطر design مهم برشا في الكرهبة، نفهموا زاده وين وصلت كيا par rapport للالمان خاصه و par rapport ال niveau اللي وصلت فيه بالحق طياره. Les Japonais و par rapport زاد حتى ل les Chinois. اي، خاطر تحب ديما تخلي روحها une longueur d'avance par rapport الاخرين، donc concurrence في ال design قوية برشا. D'ailleurs، حاجة من الحاجات اللي بدلت على خاطرهم اللوجو هو انها تقول راني تعديت لمرحلة اخرى في حياتي. وتحضر روحها لل électrification، معناها باش يوليو les voitures électriques، تحضر روحها تبدا en harmonie كي تجيب كرهبة électrique. باهي، شكرا على المتابعه. D'ailleurs ولينا برشا، تبارك الله، هكا ولا؟ برشا برشا، donc مرحبا بهم الكل. En tout cas ça fait plaisir اللي يتبعوا فينا ويشاركونا زاد ارائهم ويعطيونا ملاحظاتهم، راهو نقبلوها بقلب كبير برشا ونبنيو مع بعضنا، خاطر احنا بكم انتم ما نعملوا شيء وانتم بلاش احنا ما نعملوا شيء. صحيح. Donc on est complémentaires. مشكورين على الثقة وتتواصل الثقة والعلم مع والعمل. هاي برا العمل. Donc شعلنا الضوء، خلي يشوفوه، خاطر نجموا يشوفوه. كثير. شنو باش تورينا؟ لحظة عاد. هاي. هنعمل فاز. بالمفتاح نجم تخدمها à distance. باهي، هاي خرجنا من المفتاح العجيب، خلينا نشوفوه. خليها تخدم ولا سكت عاد، حتى منها pollution خويا، ضد التلوث رانا. هاي ورينا المفتاح ترى. ها هو المفتاح. Donc عندنا لهنا شو محلاه مزيان، معناها هما بدلوه من l'Xceed وكل شيء، donc جابوها مع Sportage. ال gamme كلها توا presque ولات مفتاح هكا. Donc عندنا fermeture، حلين هنا، تخديم à distance وتسكير en même temps زوز. كيما عملنا احنا توا. وهذايا تاع ال coffre، donc حلين ال coffre. نشوفوا علاش ال coffre اللي هنا فما deux versions. في المفتاح intelligent، تنجم تفركوا من بعض المفتاح زي ما يسمى مفتاح البحر. ايوا، خونا امان. خونا امان، هو المفتاح نبعثه لك ولا حاجه. يحب يمشي البحر ديما. خلي لي هذا وزاد، مش مشكل ما بيناتناش. اه يا سيدي، donc ما في ترى حل به شنو يعطي؟ نحل به، donc عندك Juste كي تحل شنو يعمل؟ يعمل حتى شيء. Juste كي تنزل عليه حل كرهبة هو. حاجة اخرى؟ لا، نسخايب تحل تكي تحل. لا لا، ال coffre وحده. هاي برا ترى. Voilà، برا ترى حل لنا توا. Voilà. Voilà، باهي، ال commande، خلينا نوريو ال partie هذيا خاطر مهم برشا نراوها. هنا بطبيعة ما عندنا ضوء الكرهبة زاده، خلينا باش نشوفوا الاضواء اللوطه، est-ce que LED، est-ce que مش LED، خاطر احنا مش LED. يا لطيف. هاي donc عندنا الكاميرا كي يا ودي يضحكوا كذا. هنا ال commande électrique، يقعدوا في الاخر يعملوا عمليه. تو كي باش يبدلوها LED هذه قداش باش تكلف؟ والله تو نسالوهم. فهمت، انا هذا ال question تاعي وكاو. الله يهديكم وكاو. اما بعدك يعملوا لك ابهار بعملية ال finition. Oui. رغم اللي هنا ما فيهش la commande électrique، ثم une finition فيها la commande électrique. ال finition اللي فوق فيها ال commande électrique. وراه برشا باش يعرفوا، ساعات يقول لك علاش مثلا ال vérin هذا ضعيف والاخر قوي، راه مش كيف كيف، خاطر الاخر électrique، donc كيف باش تعرف العباد علاش ضعيف، علاش الاخر électrique. Donc فما راهو اللي يفهم، فما اللي يقول لك ما نعرفش. لازمني المعلومه لازمها توصل. اي bien sûr. لا لا لا، هو خاطر هذا يكفي باش ينجم يهز. Voilà. الاخر اللي motorisé من داخل، donc في وسطه لازم موتور وخدمه. في وسطه زاد des capteurs، خاطر ما عندك في des niveaux. صح، تنجم تاخذ في des niveaux، وعندك حاجة اخرى كي يعرض obstacle يقف. ما نساوش عاد الموضوع هذا. فهمت، خاطر هنا اهمية capteurs. Donc ال finition نشوفوا globalement. هنا من هنا. اي، هنا توا احنا on est dans les standards. حاجة باهيه زاد. اي، حاجة باهيه زاد l'accès باش تبديل اللامبوبات في ال partie اللي في معناها ال feu، partie اللي في ال coffre، donc تحل من هنا وتصلح، معناها accessibilité. هنا ال seuil اقرب باش نوريو ال seuil de chargement، خاطر niveau وصل وين. باهي على الاخر. Donc هنا نفهموا زاد بيه انه ثم une rigidification تاع ال caisse، الكرهبة كلها ماناش مستحقين باش نعليو. حكينا هذايا في سوزوكي بالينو. خاطر تلقى ساعات un constructeur كيما في ال X5 وكل عندهم partie اللي amovible. اللي تتحرك، تتحل وتتسكر. Donc en fait هذاك باش deux parties. صحيت، هو باش يربح الحكاية نتاع ال seuil de chargement بداش عالي. ال rigidification تاع ال caisse مهم برشا، خاطر يوريك زاد ال niveau نتاع ال engineering نتاع الهندسة نتاع الكرهبة. اي، قداش ال coffre خويا؟ 591، اما هذايا وقت اللي تبدا عندك. ما عندكش هذايا. ما عندكش هذيك، ايوا جيناهاش تو. voilà، وقت تبدا ما عندكش هذايا 591. كي تبدا عندك هذايا او كان ننقصوا 50، 60، 70. 70 max، voilà، خاطر هاو نشوفوا لهنا déjà وين ال niveau نتاع ال 591 كي يبدا لهنا. voilà، مع العلم انه كي يبدا عندك ال kit فيها وكل، تولي حتى partie ات لوطانين يوليو فيها un bac de rangement. ما فماش هذا، تلقى positionné في حاجة اخرى. لوطا معناها يعملوا ال bac كامل. فهمت، تحط فيه ordinateur، تنجم تحط، تربحهم، c'est des espaces صغيرين اللي العباد يستحقوا لهم. يستحقوهم. وحاجه اخرى، تخسر ال partie اللي باش تحط فيها زاده تاع ال coffre، هيك ال cache coffre اللي هو هذا. صحيت هذا. donc كي ما تستحقوش تنجم تحطوه لهنا، لهنا ما نجموش نحطوه، donc باش يقعد غاديكا ولا تنحيه تخليه عندك في الدار. malheureusement احنا التوانسة ديما ال pensée نتاعنا كي ما فماش هذايا راني نوحل، ما نعرفش كيفاش نعمل العجله. وراه لازمنا نتعلموا d'ici راهو ما نعرفش قداش من عام راهو هذايا باش تتنحى، راهو ما عادش c'est fini. حتى جماعة ال pneumatique باش يبدلوا، معناها ça sera autre chose، technologie اخرى. باهي، هنا عندنا هاكا les sangles هنا d'arrimage موجودين غادي الفوق، عندنا crochet صغير باش تعلق السيكان والدنيا. سيكان ولا ال filet زاده. صحيت، هنا عندنا كيف كيف 12 فولت. 12 فولت ثاني. Par contre هنا مشينا ال LED، éclairage LED من شيره واحده. هنا واحدة. هكا voilà، l'arrimage كله موجود غادي. نشوفوا، اسمع، هو bien pensé، منظم، مريقل. نشوفوا هنا حتى ال poignée qualité نتاعها. إيه. وفيها la mention تاع الميزان قداش نجم تحط فوقها، معناها كل شيء منظم. شفت max load هنا وكل، معناها تحس اللي ال norme نتاعهم بيدها تحسنت على الاخر. le porte هنا، معناها ال cache bagages هنا كيفاش يشد ثنيته. ايوه، bonne qualité زاد. oui، وفي سكة منظم، ما نجمش يخرج. لا يمين يسار، يشد بلاصتو direct. معناها اللي يجبد حتى مهما كان شكون العبد هذاك تك، فهمت، très pratique راهو في العملية هذيا ومنظم. وشفتوا كيفاش شد بقعده باش ما يقربعش زاده، خاطر هنا زاد يلزمك تخمم انه هذيا يلزمها تشدو، ما تخليهش يبدا يقربع. donc يعمل vibration ولا يقلقك في السوقان ولا حاجه. فهمت، نشوفوا هنا ال qualité تاع ال finition تاعها كيا في level اخر ولات. donc هنا عندي حاجة اخرى، اي برا ورينا كيفاش نستغل و plancher plat. الحقيقة بالحق pratique على الاخر، الحقيقة pratique pratique. على الفازات كلها. هنا باش نوريو، خاطر نمشيو نوريو partie من داخل توا. troisième ceinture 3 points موجودة هيك في السقف. تبدا الدنيا شتاء زاك obligé باش تمشي تحل الباب، باش تطيح الكرسي، باش تعاود ترجع هنا تعبي. لا، خاطر esprit familial، خاطر هي راهي catégorie تاع familial. هذه ماني يحب قال لكم هكا مغلفينها ضربه واحده. لازمها تكون مغلفه لان في بالشيره الاخرى. donc تهبيطها نشوفوا كيفاش. voilà، هاي برا، خلينا نطلعوا نشوفوا شنو الاجواء. donc شنوري انا هنا الباب هذايا كيفاش. حاجة مهمة برشا انه مشاو في l'esprit pratique. شوفوا اش عملوا لهنا، خليوها plastique dur كيما هو، ها هو هنا، وهوني عملوا لنا نفس النوع، juste هنا نمشيو نعملوا upgrade على مستوى l'accoudoir، خاطر عندك accoudoir كيف القدام كيف التالي. هذيا بربي تفرج يا هشام في ال poignée شكلها كيفاش، d'ailleurs باش نراوها القدام. ياسر في حاجة اخرى. الحقيقة ياسر حلو بالحق، مخدومه، ما تحس مخدومه. تحس اللي هما وسعوا بالهم باش يعملوا حاجة design global، كرهبة كلها ب design global، خاطر ثم بعديك تنشوفوهم على au niveau des huiles d'aération، المنظر نتاع les huiles d'aération هو بيدو. هو بيدو ليه ويعطيك effet نتاع robustesse. اي، وتحسك اللي انت عندك حاجة وكاني métallique، رغم اللي هو بلاستيك. بلاستيك. هنا piano black وعنده ال continuité نتاعو. شوفوا هنا تبديل les matériaux. فما تفكير. هنا ثم un espace صغير الحقيقه، هنا un rappel لك ال partie ات ال chrome اللي للبر. للبر، حتى في ال seuil de porte شفتها، فما rappel تاع chromage زاك اللي normalement نلقاوه كان في ال partie avant، نلقاوه اللوطه لهنا، ها هو، شفتوا وين تطلع فما rappel. صحيح. باهي، هاي اطلع عندي، اقعد وسكرنا الباب باش نسمعوا صوت الباب كي يتسكر. voilà. جا. حاجة باهيه. باهي، انا باش نقول حاجة لهنا، ثم le réglage. انا باش نهز هذا ودي لك الكرسي. علاش خليت لك هذا؟ باش نوريو، خاطر فيه des positions مختلفين. صحيت، هذاك تنجم يمشي حتى للاخر. باهي، هذه ويني عندك une manette هنا اللي هي déjà مغلفه بطريقة ذكية على الاخر. و tu risques pas باش ما تلقاهاش كي تبدا قاعد. اي، خاطر ترمي يدك، فما espace، assez d'espace ما بين الكرسي والواحد تاع الباب، donc باش تحدي يدك، voilà. و déjà حتى ال revêtement نتاعو ماهوش ارتب، وانما بالعكس قماش باش تلقى les repères نتاعك ذكي. اسمع، جابوا المعرفة الكل لموها باش خدموا الكرهبه، خاطر كرهبتهم هذه راهي هي الكرهبه الاكثر اللي قاعدة تتباع. ما تنساش راهو انت تو تونسي، حتى في العالم الكرهبه اللي قاعدة تتباع لهم واللي هي ال porte-étendard نتاعهم. هي تعطي ال référence. هي سبورتيج. سبورتيج، وتعطي l'image نتاع la marque وين قاعدة توصل. خاطر tellement تتباع والعباد تشوفها، donc العباد يشوفوا فيها، معناها هذيك هي لازمها تكون مريقله على الاخر وباهيه و finition، هذيك تعطي كيما قلت لك l'image نتاع la marque. هما قعدت لهم لقطة واحدة ما حبوش يقتنعوا بها من عند الالمان، انه ils devaient creuser l'assise شوية باش اللي يبدا قاعد يدخل في الكرسي ويربح حتى au niveau نتاع. par contre فاست الغرقان l'assise، تو شفت انا كي قعدت زاك لهنا، شفت لهنا ال panneau de bord عالي، donc تحس روحك انت غارق. لاعبينها بالعكس اللي، فهمتني كيفاه؟ بعدوا لعبوا على انه الظهر puisque يتكت، تبدل ال position نتاعو، ترى بدل ال position، انت قاعد donc داخل يدك. فما هكا، فما هكا، فما هكا. voilà. هكا تنجم تربح به سواء ال coffre سواء ال position تاع القعاد، surtout طويل الثنية تولي الحكاية ماهيش هي. voilà، donc عندنا l'accoudoir. في deux porte-gobelets. صحيح. مرتاح ويابس زاد، مش اللي يطيح ولا حاجه، اللي robuste. باهي، وعندك حاجة اخرى هنا نشوفوا ثم les isofix. les isofix. هنايا siège bébé، وعندنا هنا كيفاش عملوا انهم العملية كلها هنا فيها معناها ما تميش، ما تراش. اي، باش ما يقلقكش. باش ما تقلقكش. باش كي تتعدى من بلاصة بلاصة شفتها lisse، ماهيش. خاطر الصغار يتعداو وما يهمهمش، ما ينجم. صغير، اما الكبير يتقلق، يتحس من هنا توجعه ولا حاجه. هاي باهي، هنا نشوفوا حاجة قوية برشا عملوها وذكيه برشا، اللي هما جاو حطوا ال connectique نتاعها في الجنب. في الجنب تاع الكرسي. c'est intelligent على الاخر زاك. قلت لي انت قبيل علاش؟ علاش؟ خاطر كي تحط الخيط من هنا بالعرض ما tu risques pas باش تمسو، تكسر ولا تمس. كان جا لهنا بساقك ولا صغير ولا يبدا يحب يقدم يوخر، يفور الدنيا الكل، ال USB والخيط يجبدوا التليفون، الدنيا كلها تمشي من بعض. عاملين هنا crochet لهنا تاع sac، ولا تنجم حتى portable نتاعك تعلقوا، لا iPod ولا حاجة يتعلق. باهي، شو عندنا يا اخي؟ عندنا لهنا شو محليها، هذايا plastique dur، mais هنا simili cuir، معناها مزيان. باهي، نحطوا وفيه creux لهنا على l'espace لهنا. نحطوا التابليت. قبل كنت انا ديما نقول تابليت نحطوها. باش تخبي، تنجم تخبي تليفونك هذيك يتشارج مثلا، تنجم تحط. voilà، قبل علاش جبت الحكايه؟ خاطر قلت قبل ديما نقول نحطوا كتاب في وسط. توا خاطر ما عادش تابليت، توا لا، تابليت، تليفون. راهو يقعدوا ديما راهو مهمين، راهو معناها par rapport surtout magazine ولا حاجة ولا صغار، voilà هذاك. باهي، sinon نجموا نحطوا تابليتنا لهنا. صحيح، ما غير لا اكسسوار باش تبيعوا. لا تشري لا حتى شيء. عندك تابليت، عندك تجم sac، تجم في ستك تعلق لهنا، شو معناها ماهيش pointue باش تهلك لك الرقبة بتاع ال veste ولا حاجه، تحطها ما تسحقش حتى تشري، عرفتك الاكسسوار تحطه هنا باش تحط تعلق ال veste نتاعك، ما تسحقش، donc pratique على الاخر. مع العلم انه زاد واحد اخر موجود لهنا هو فيديو نحكي على ال port USB type C. les aérateurs. les aérateurs. هنا عندك بلاصة وين تحط rangement، فلوس، مفاتح. باش نكمل انا اللوطه، puisque هنا بالطبيعة عندنا عالي شوية خاطر ثم transmission تتعدى من غاديك في ال cas نتاع الكرهبه تبدا en quatre roues motrices. Sinon مغطين هنا les rails، ما نضيفه، خدمتهم نظيفه. نظيفه، juste هذاك ما حبيتش نشوفه، ال boulon هذاك نتاع ال ceinture de sécurité. على الاقل جا فيه cache. ال cache نساو. لا لا لا، لحظة بركه، موجود. ال cache. voilà. شوف كيفاش هاي برا، سلكوا dernière minute. باهي، sinon عندك الفوق غاديكا une lampe de lecture اللي هي LED. LED. شوفوها هنا، ونشوفوا زاد حتى هو كيفاش مخدوم كله. فما الكروش هنا. نعم، شفت déjà حتى راسك بعيد على السقف. بعيد بعيد على الاخر. فهمت. بعيد على الاخر. ما نساوش لهنا راهو c'est un tissu. ال version اللي ثم des versions فيهم ال cuir. ال cuir perforé. ايوا. نشوفوها في الكراسي قدامين علاش cuir perforé. باهي، هاي جا نمشيو نقدموا قدام، هاي خلينا نكملوا العمليه. donc هنا اش عندنا؟ هنا بالنسبة للباب القدامي، d'ailleurs قبيلة ما حكيتش على حاجة هنا au niveau تاع l'isolation phonique. نشوفوا هنا الطريقة اللي مستعملينها هوني، وعندك اللوطه باش ما يتوسخش هذا، خاطر ساعات عبد يجي يطلع parce que عالية وكل، donc نجم حوايجه يمسوا في ال partie هذيا. donc شنو نعملوا احنا تويكا؟ نوليو نسكروا ال partie، نوليو احنا نسكروا ال partie هذيا étanche، tu vois، en fait c'est du plastique. وبعد نشوف هنا بقية اللي هو قعدت نظيف. شفت حتى الكرهبة كي تغسلت بالكرشير وكل، قعدت ال partie هذه الكل نظيفه، ومهم برشا انها تقعد نظيفه. باهي، داير نشوفوا هنا من الشيره الاخرى شنو هو الانتاج نتاعها يعطي. باهي، هنا باش نبدا من هنا باش نحكي على حاجة اللي هي قعدنا في نفس الكادر، ما تبدلوش، juste هنا ولا rembourré légèrement. قبيل التالي كان كله كيما هكايا، هنا طلعنا في rembourrage معناها في grammage اكثر نتاع موس باش ولا طري، خاطر باش يعطي زاد la continuité مع بقية ال tableau de bord اللي هو moussé لهنا. باهي، ونشوفوا اللي قعدنا في نفس l'esprit نتاع ال poignée وفي ال laqué وكذا الكل، juste هنا زاد عملوا حاجة اخرى باش كي انت تكي ساقك سواء من هنا ولا من هنا باش تلقى روحك بنفس l'esprit. فهمت؟ مرتاح، خاطر long trajet ساعات ركبتك تمس في ال coin توجعك. صحيت. هنا باش نشوفوا اللي le rangement كبر، بقعة الدبوزه هيك موجودة هوني، بيع des petits rangements وكل. بعد هنا باش نديزاكتيفيو l'airbag passager. en fait لواش عاملينه هذا؟ خاطر احنا نقولوا لواش on désactive؟ en fait على خاطر ساعات بعض الامهات يبداو هما يسوقوا في الكرهبة هذيا، ils sont obligés باش يحطوا siège bébé. siège bébé بطبيعة ظهره للكياس في العملية هذه. d'ailleurs هنا نلاحظوا حاجة اللي ال siège بيدو il n'est pas réglable en hauteur. هنا في ال catégorie هذه normalement حقه راهو كان موجود. اي كان passager، conducteur. لا، متفاهمين، اي. حقه في ال passager. تو في standard، معناها هنا في level standard و level مختلف، معناها فهمت، normalement لازم يكون. حتى كان manuel على الاقل فما la hauteur. صحيح. خاطر من هنا électrique. جمله، ايوا، عملنا معناها فارق بين القاعد على اليمين والقاعد على اليسار. هنا نشوفوا ال dessin، شو فازات صغيرين اما très معناها على الاخر. حتى ال repose-tête شو مخدوم على الاخر. زاك علاش قلت لك معناها بالحق حلو هذايا الخطوط هكا، c'est intelligent. يذكرونا بال calandre نتاع الكرهبة، ال tiger nose. tiger nose. نتاع نلقاو اللي هو هنا. فهمت. باهي، باش نوري هنا زاد كيفاش il est orienté لل conducteur partie. هذه الكل partie كلها كاملة هكا. d'ailleurs هنا نراو انه ثم فرق ما بينات les ouïes d'aération اللي موجودين لهنا، وتنوريكم بعد تصويره globale باش تراو انه هذا يعطيك بداية ال partie نتاع ال conducteur. ال conducteur كلها، خاطر من هنا ال rappel كيف كيف. صحيح، معناها هنا c'est un autre esprit. باهي، خليني نجي نوري ال partie نتاع ال conducteur من غاديكا. حل لك الباب، هات عليك وانت احكي لنا على les détails. اه يا سيدي، donc هنا نفس الشيء. نفس الشيء، معناها identique لل partie passager، juste هنا عندك les commandes نتاع les vitres، عندك les vitres arrière زوز هنا، ال verrouillage enfant، vitre و porte، هذايا كيف كيف vitre avant. هنا يزيد عليهم déjà ال dessin نتاعو مختلف، خاطر هنا ماهوش impulsion وهنا هنا impulsion، les deux هذوما impulsion، هذوما ماهمش impulsion. مازالوا واحلين les Coréens في الحكاية هذيا نتاع يا ودي حط كلهم، عليه تعملنا في سيستمات كوارت واحد تحط. انت ركبت. اي، و en plus انت قبل كانوا علاش ما يعملوهاش؟ على خاطر قبل كانوا ما يحبوش الكرهبة تكون فيها برشا électronique، كانوا يعملوا les vitres simples. ماشيين في ال électronique. إيه، تو انت عملت شطر électronique وشطر non électronique. زيد، انا je vois que زيد كملها الكل، نخليها في ال niveau اللي هي فيه. صحيح. وعندك لهنا bon impulsion، عندنا هنا ال fermeture centralisée، هنا عندنا الواحد rabattage، معناها rabattement تاع. هنا حاجة باهيه عملوها، بربي سكروا خليه يجينا ترى. باش تحط لنا contact. نحط من غاديك. اه تسكر. باهي، هنا عاملين قليل وين كانوا يعملوه بالنسبة للواحد asphérique. En fait خاطر كي يبدا عاملين بلاره واحده، ساعات ثم des angles ما تراهمش، donc ثم الخط هذاك، ال partie اللي من هنا asphérique، باش تزيد تكبر لك باش تشوف الكياس بالكدا. l'angle بالكدا. voilà. عاملين هنا بلاره صغرونا. والله اسمعني، ساعات يعملوا حاجات مش خايبين. باهي على الاخر. هنا اول حاجة للضوء، معناها الكرهبه تبدا plus éclairée وفما معناها الضوء فيها موجود اكثر. en plus de ça ما تخليش هيك التسكيره نتاع ال coin هذاك، ساعات في l'angle نتاع باش تدور الكرهبه ولا حاجه. زاد حاجة اخرى اللي هي البلار في حد ذاته في التركيب، وخاطر هنا هابط مستوي، خاطر كان جاي واصل غاديك شي يولي un peu compliqué، وساعات يبداو عندهم مشاكل داخل في ال conception. صح، mécanique plus rigide. اي. ما يتطربقش واقل risque نتاع تكسير. صحيح، في التكسير، حتى في التبديل اسهل. اسهل. حتى شكله العام، حتى في معناها في ال fabrication اسهل برشا. اسهل برشا، voilà. باهي، خلينا نمشيو. ورينا الكرسي كيفاش réglable électriquement. عندك les réglages، positions، طلوع، هبوط، تقديم، توخير في نفس الوحده. الظهر. الظهر، وعندك ال réglage lombaire. lombaire هكا. خليو لك ظهرين على الفاس باش ما عادش تعاود صنع، باش تفهم كوريا كوريا. كوريا. هاي سيدي، هنا ESP. ESP. مش كانوا ثم des commandes اصلا يجيو هنا وما جاوش؟ تلقاه في ال version اللي معناها اللي فوق هذايا، ال version اللي بعد هذايا تلقى des équipements، نشوفهم زاد حتى في الانترنت. juste contact، ما غير نخدموا الكرهبه، juste نحطوا contact، خلينا نشوفوا كي يشعلوا ايش يعطينا. en fait عندهم lumière blanche. ترى اقعد نازل عليها بربي، خلينا نشوفوا. ترى غادي هوني. لازم حتى شيء. نوريو بعد شوي. juste frein à main. frein à main. شفت، تعدينا ال standard نتاع frein à main كيف شكله. bouton معناها في عود تحطوه هنا في ال commande، في السنترال، معناها ال bloc central، حطوه لهنا de côté. هو فاز هاي برك. ال volant زاد تحسه في نفس الوقت très moderne. و robuste، مليان. و l'effet métallique نتاع الحكاية هذيك. ومليان مليان زاد، تحس volant مليان باهي على الاخر. بالحق ال maintien نتاعو طيارة برشا. لهنا هذه الغرقه هذه مزيانه زاد. على les commandes نتاعو، هنا les commodos نلقاو فيهم شوية piano black جدد زاد. الزوز شوفوهم هنا، qualité نتاعهم بالحق perçue. عملت حتى في ال touche وكل شيء مزيانه برشا و à portée de main، فهمت؟ باهي، احنا ايش باش نعملوا تويك؟ باش نوريوكم. ترى طفي وعاود شعلني من غير تخدم، نشوفوا شنو الاجواء. ترى باهي، اش عندنا réglage؟ donc هنا عندنا réglage الاولاني اللي هو كي نشوف هنا، ترى نزلنا على الكتب، voilà. Assistance conduite، tableau de bord، éclairage، porte، confort. معناها تو في الحقيقة ترجع ولا juste بدلوا هذوما اللي كانوا des aiguilles. وتحس اللي خلاه هو بيدو، d'ailleurs حتى البوليس اللي كاتبين بها الارقام وكل شيء هي بيدا نتاع قبل. هي حتى ال son، شفت حاطين contact ال son هو بيدو تاع كيا، معناها كي تطلع هذاك هو، معناها فهمت؟ احنا déjà تنجموا تشوفوا l'essai تاع الكيا اللي قبل في les deux versions تاعها، 1.6 GDI ولا 1.6 TGDI 4 4. donc تنحط لكم ال lien. en tout cas نشوفوا هنا كيفاش عاملين زاد عندنا في l'instrumentation، حاجة سهلة على الاخر. مزيانه. شفت؟ اي، وكيفاش ولا هنا زاك شفت تعطيكم profondeur. كاني 3D. en تعطيك l'effet 3D، donc en profondeur ماشية وتغرق، معناها بالحق حلوه حلوه. تنجم تبدل ال combiné d'instrumentation هذايا، عندك lane assist. lane assist. هذيك ولا تنجم هذاك active باش تخلي تنجم bon باش اذا كنت c'est le maintien dans la voie، كان تخرج على اليمين ولا على اليسار باش تقوم هي تصيح وتعيط. تصيح وتشد ال volant، déjà تحس بجبدين نتاع ال volant باش يرجعك للسطر، قال الراجل. والله هو في تونس لازمنا الكل كراد يوليو فيهم كي، خاطر العباد يظل يمشيو ساق بساق في les couloirs، اللي هي حكاية ما جات حتى شيء معناها réellement. باهي، ترى ادخل لنا شوية في المنيو، خلينا نبداو نبربشوا. لا، باهي، ترى اطلع وشوف est-ce que نجموا نبدلوا 3D ولا. tableau de bord. ايوا، ترى تبدا affichage، تقول له OK، thème A، thème B، thème C. اي اي. هذاك من غير thème، donc ندخل. احمر، يبدل ال couleur. يبدل juste ال couleur هكا. مو عايز thème A. خلي هكاك، خلينا هكاك. باهي، خلينا نوريو بالحق ال volant ياسر. لا لا، مزيان، effet sportif على الاخر، حلو برشا. تحس نتاع كرهبه، ما نعرفش، تاع course ولا حاجه. عجبني على الاخر، surtout الغرقه هذه مزيانه برشا. ومن هنا عرفت تنجم تشد هكا ولا بالحق. وعنده فازة عجبتني على الاخر، اللي ما تحسش اللي ال partie هذيك معناها في ال massif ماهيش خشينه، on dirait كانه في deux branches. كي تغزر on dirait كانه في deux branches، شفت فازة؟ يضيعك هذا، تقولش عليه مش موجوده، محلولة ولا كيفاش. خاطر ماهيش من نفس النوعيه. لا لا، هنا شو معناها خشينه معناها حتى كي. لا لا. باهي، نمشيو تويكا وين نمشيو؟ لل cockpit virtuel، cockpit حقيقي هذا. شفت ال levier كيفاش معناها كي تغزر له تاع طياره. تاع طياره. شفت فازا؟ d'ailleurs كي تحط سوا اي شوف. ال touche نتاعو مزيانه زاد، mais il faut pas oublier فما ال GT Line نلقاو فيها AMOLED. لا، هذا خير بجوز. اه. عرفت هذايا خير. هو انا شفت الفيلم نتاع معناها هذاك ال design molette، انا ما يعجبنيش. اي، خاطر تحسه كان تاع العاب ولا تاع يعطيك، ما عادش في كرهبه معناها، تقولش عليك في jeu، في حاجه. donc je préfère هكا خير، تعطيك esprit sportif، وحتى كي تشد هكا تنجم تسوق، الاخرى باش تقعد تدور هكا joystick ما ايه، تحسك اللي معناها نتاعك اللي ردوها الكرهبه ياسر ياسر مشيت في مش اللي مش مغروم بالكرهبه. ايه صحيت، اسهل اسهل. plus باهي، عندنا l'accoudoir déjà عريض، شوف الحاجة باهي اللي هو عريض. ايه، عريض وغارق. شفت معناها كي تنجم تفرك في وسطه لاباس. ايوه، هذه تتنحى باش تنظفها، voilà. voilà. باهي، هنا le rangement اللي قدم ما يقدمش واخر هكاك. fixe. fixe، déjà هو طويل عاملينه. voilà. باهي، هنا نشوفوا un rangement اللي هو global كيفاش. هنا نشوفوا تك تك تك، باهي، شعل هاي والله شعل. باهي، donc هنا نشوفوا le rangement كيفاش كبير، وعندك حاجة voilà كي تستحق لل ال gobelet ولا دبوزه باش تحصل، ما تقعدش ماشي جاي في الثنيه. هذا كي تستحق، وتنجم ترجعهم. voilà. لا لا. تقعد. يولي espace محلول. voilà. معناها بالحق هنا خلينا نمشيو نشوفوا les fonctions اللي موجودين هنايا. اه سيدي، برا مشينا les fonctions ولا شنو هما les fonctions؟ هنا عندنا الكاميرا، donc فيها deux positions. هذيك. ماهيش 360. هنا نتاع ال parking، نتاع les capteurs، هنا نتاع descente ال contrôle. voilà، وهنا نتاع l'auto hold اللي هو ال frein à main automatique. هو en fait كي انت تبدا حاط مثلا، تبدا في بقعة فيها جبولات تسعة عادي وكل. voilà، هو ال frein à main يشد اوتوماتيك. حتى شفت anti-recul. anti-recul، وحاجه اخرى حتى في المشي normal زاك. انت تسيب. انت تسيب normalement boîte auto، كي تسيب تقدم بالكرهبه. لا، في هذيا بالحق توقف complètement، معناها باهيه، معناها باش اللي ساعات واحد يسهى يسيب ساقه تمشي به. هو هنا بالطبيعة عندنا عندنا les modes، donc voilà، mode sport، mode éco، mode normal. voilà، تبدل يعني بدل انت شنو نشوفوا. voilà، mode sport تولي rouge، mode éco، normal. باهي، بعد شو كيفاش ils ont séparé بطريقة ذكية ال partie نتاع ال conduite. voilà. ومشاو لل partie نتاع ال confort. نتاع ال confort باش تلقاها قريبه ديما هي والاجواء. الاجواء نتاع ال climatisation. انا جايك انت. باهي، هنا les sièges chauffants، siège conducteur passager، volant chauffant. les deux boutons هذوما في ال version اللي فوق هذايا، معناها اللي بعد هذايا نلقاو ventilé، siège ventilé، donc الكرسي يبدل. هذاك علاش نلقاهم perforé، cuir perforé في ال version اللي بعد، donc يوليو غاديك البلاصة نتاع هذاك. وشو كيفاش عاملين en fait. بربي خليني باش نهبط الكاميرا شويه، وسعوا بالكم معايا خاطر جيت حاجة حلوة برشا اللي هو كيفاش suspendu. وشفت ال suspendu هذا زاك نلقاوه في ال GT Line اللي هي تبدا AMOLED، تلقى فيه lumière d'ambiance لهنا في ال partie هذه تمشي هكا معاها، donc حلوة برشا زاد، مزيانه برشا. باهي، برا نمشيو هنا لل charge induction. charge induction خويا. donc نلقاو رواحنا هنا. نلقاو رواحنا لهنا. جوال، وهو يقول لنا راني باش نقوم نتشارج، هاك déjà شعل. voilà. برتقالي معناها راه قاعد يشارجي. هنا عندنا type C، عندنا USB normal، وعندنا اذا كانت تحب تشارجي directement، اذا كنت تخلي هذا باش تكونكتي بيه. voilà. voilà، هاكم الثلاثي المرح موجود، type C، USB type A، وهذاك. Généralement نشارجيو بهذا خير، نخليو هذا pour le raccord تاع tout ce qui est musique. اللي هذا ديما يسميوه allume-cigare، mais ما عادش. يا حسرة على روحه. باهي، هنا نشوفوا قداش d'ailleurs التليفون هو اصله كبير، لكن نغزر قداش صغير في وسط l'espace. في وسط l'espace كبير. هما ياخذوا ال forme نتاع التليفون الكل، خاطر تلقى اللي غاديك اكبر شوي. Exactement. باهي، نطلعوا توا لل climatisation، باش نمشيو لل climatisation وراو اللي قلت لكم عليه قبيله. ربي، هاي النظرة الشاملة لل tableau de bord كيفاش نراو. مع انه في ال GT Line زاك les boutons normalement ما عادش كله tactile، تولي واحد كل شيء. وعندك تحط clignotant، فيها كاميرا خاطر 360 تشعل لك لهنا باش تعطيك côté gauche، côté droite، des fonctionnalités اخرين. باهي، هنا بالنسبة لل climatisation خلاو les touches physiques مريقلين موجودين، عندك كل شيء قدامك هنا، gauche droite وامورنا واضحه. Donc هنا هاكا نشوفوا جونا مريقل هكا ولا؟ Bizone. هاي bizone bien sûr. Voilà. وعندك حاجة اخرى مهمة برشا، انه l'affichage ليلا او نهارا simple و accès direct. شفت، عندك des molettes juste باش تقوي وتنقص ال température، ولا هنا باش تقوي في ال ventilation ولا Exactement. ولا هنا تسكر. طول طول. هنا اوتوماتيك. حاجة باهيه والله، حاجة باهيه. على الاخر، simple simple، ما تقعدش تلوج وتبربش. باهي، من بعد باش يقويونا في l'effet تاع التبريد زادونا à part en fait هنا تو كي نحسب الكل في الكل، ثم واحدة من شيرة ال conducteur. Voilà. وثم هذه اثنين، وثم هذه ثلاثه، وثم زوز اخرين هنا. زوز اخرين هنا، انا نتصورهم معناها فكرتهم باش يبردوا ال partie arrière اكثر. ايوه، هو déjà عندك. التالي voilà، عندك زوز، اما زادوهم زوز هاوك ما حرموهمش. En fait هنا c'est effet design على الاخر. خدمة تاع design حقيقه، يخدموا كملوا هذيا باش تكون dans une cohérence معينه، فهمت؟ وتحس ترى كيفاش كأنه il a allégé. لا، وحاجه اخرى زاك. خففها خففها. اي خففها، ليه؟ ما هو خاطر les écrans عاليين déjà، باش هذا ما يقعدش هكا مسكر معناها. ولا يحط بقية هذا. هاكا عمل الفازه، هاكا زادهم des aérateurs، كان تحب تستحقوا تستحقوا، ما تستحقوش خليه هكاك. وكا لا، هنا recherche كبيرة نتاع، شوفوا هنا كيفاش l'effet نتاعو كاينو effet transparent ال warning. وخارج هكا ماهوش affleure مع الواحد، voilà. باهي، برا نزيدو نطلعوا الفوق. هنا l'écran هنا اصغر، اصغر من ال version اللي 8 pouces. Voilà، هنا اصغر شوية وخليو فيه les commandes physiques، déjà يقوموا بالواجب الكل. D'ailleurs هنا نشوفوه يشبه برشا l'interface تاع الموديل اللي قبل هنا. Donc هنا ال menu global نجم نراو هنا. Réactif على الاخر. لا لا، مريقل. يعطيك القبلة زاد. صح، déjà هكا حطيتها هو في ال principal. Donc ترجع حتى هنا للمنيو تلقاه هنا، ذي تنجم تبدلها كما تحب انت. نرجع هنا juste باش نوري فازات اخرين. هنا التليفون، هنا projection تاع التليفون، هنا كي يبدا عندك Android Auto ولا Apple CarPlay. CarPlay. Donc هنا تنجم تدخل، déjà قال لنا راهو كل شيء موجود، هاك تنجم تخدموا، Apple CarPlay موجود وكله موجود. بعد نرجع هنا باش نوري فازة اخرى اللي هو الراديو هنا. Donc نقصوا هنا شويه، donc juste لازم نثبتوا est-ce que فيها ال RDS ولا لا، paramètres audio en tout cas sûrement. نعملوا شوية نبركشوا شوية rapidement مع بعضنا. هنا ال système، هنا تنجم تبدل انه يمشي مع ال volume، مع مع ال vitesse. مع ال vitesse وكل. تك تك تك، هنا نرجع هنا للراديو، normalement لازم نلوجو شويه، اما normalement تلقاوه سكانير تاتاتي تاتاتا. اش قلنا احنا؟ تاتاتي تاتاتو تاتاتي تاتاتا. باهي، en tout cas كان لقيناه بعديك نعمل بربيشه صغيره. هوني بالنسبة للميديا ثم les réglages، شوفوا هوني تاعو كيفاش كلي فيه وكل. بعد هوني عندك les paramètres، نجم تشوف ال climatisation هنا زادا، نجم تشوفها هنا وكل les fonctions نتاعو كل يوريك كل. اما الكرهبة ماهيش كيا، درا شنو هي الكرهبة يا ليه هكا تو، والله فسدوها في الاخر. باهي، sinon نرجع لل menu principal، خاطر ثم تراو هنا les نقطتين، donc ثم حاجه، voilà، ثم ال manuel اللي تنجم تقراه. Voilà، donc هذا globalement. Sinon هنا c'est moussé. وكله هنا laqué مزيان يعطيك وتحسوا bloc واحد en fait، mais كل séparé على روحهم، هنا تحسوا له حلو. باهي، نطلعوا الفوق، هنا عندنا rétro. Jour nuit automatique. Mais انا حبيتها كان جات borderless تجي مزيانه. زاد plaque على الجنب. رغم اللي هو اضخم معناها. لكن اللي فيه هذاك كانه يزينها. يزينها برشا. فهمت، هنا عاملين une petite lumière باش تعطيني ال partie هذيا، باش توري لي هذه. باش ديما حتى تبدا الدنيا ليل، هذه تبدا ديما ضاويه، accessible، تنجم تشوفها. بعد sinon les commandes هنا. نتاع les portes، نتاع ال lumières des portes. ساعات يخدم ولا ما يخدمش. Voilà، وهنا نتاع ال toit. صحيت، voilà، على le toit هوني نجمو نسكرو في الدنيا الكل. Voilà. هذا هكا تعمل ضربه واحدة يتحل. وشفت تو هو tactile. Tactile. فهمت، معناها كي انت في الاخر بكل بعدك تنجم تخدم الدنيا هذيك الكل. Bien sûr، هنا نلقاو فيها les capteurs، الوحدات تاع les capteurs نتاع freinage، نتاع هذيك تاع ال pluie، lumière نتاع الواحد نتاع. حبيت نقول لهم معناها علاش كبرها قد هكا؟ جات كبيرة ولا ايه؟ باهي. هي ولا ايه؟ باهي. والله حلوة الفازة على الاخر. على الاخر، حلوة برشا. معناها بالرسمي رجعنا. شفت. معناها توا يجي يعمل هوني LED وهوني مش LED. هاي يمينا ويسارا. بربي تراه حلو وشوفوا est-ce que يمشي ويجي ولا من جنب، est-ce que يكبر ولا هاي. ها المطلوب. هاوك والله هذه خاطر في تونس شفت، بربي رجعوا فاز هذه. هذه تقتل راه. يا ولدي الشمس مغطى. يا ولدي اكثر من اللي يبدا هكا، شفت كي تبدا هكا تبدا مسلكه، كي تعمل هكا تولي concentrée partie هذه يا ولدي تبدا عامل هكا، عرفت، تسوق مخبي وجهك. Volant il est réglable en hauteur، profondeur، خاطر احنا تو كملنا، donc ورينا كملنا بهذايا détail ولا جبد ليك صحيت. Voilà، باهي، كمل لهم انا تو خاطر نسينا حاجة ما حكيناش عليها، ال boîte à gants. هاي يا سيدي ال boîte à gants نتاعنا éclairée وتهبط بشويه. كما يحبها امان. هاي voilà. اما اسمعني بالحق، عاملين حكايتك ال bateau Riva، هاك الدورة هذيك الفوقانيه، كل الباتوات اللي في البحار اللي ماهيش مالحه، في les lacs عندهم ال bateau من قدام. هاي يغزر غزر باش نوري vue globale باش نوفيو احنا تويكا باش نمشيو خاطر نجربوا كرهبة في الكياس، شوفوا فيها vue globale تاع الكرهبة نتاعنا. Donc تبعوا les trois parties، ما تنساوش les essais نتاعنا sont sur trois parties: extérieur، intérieur و route. تو باش نمشيو نعملوا l'essai sur route. Bye bye. Bye bye.